وقالوا لكم السيد الفريق، الدولة عصابة ما سقطها، ناس ساقطين مثلكم ما سقطها، هذه دولة. هاي واذا انتم ساقطين، شوف. ما شلت سلاح. مع احتراماتي ولا كلمه، مع احتراماتي للطيبين، والله ترى انا مع احتراماتي للطيبين من السنه، اذا انتم ساقطين، عندنا اهلنا الشيعة عامرين ويظلون عامرين وعلى راسكم ويدوسون على راسكم بالقندره ويجيبوكم غصبا عنكم على غلطكم، ولا تصدقون واحد سلم على داعش ومشى مع داعش وتنفس مع داعش الا اطير راسه لو مر من عمر اليوم. واكو ناس بعد احرص مني على هذا البلد واكثر مني ووطنيتهم اعلى، بس انتم ناس ساقطين وتظلون ساقطين وتظلون رجوله وتظلون ما تستحون. يوم تتآمرون تجتمعون عند اخوك هذا الساقط الوسط، انتم ولا كلام. يوم تتحاجون على انه عسكري، لا في ولا كلام. اسمع اسمع. فهمت؟ وتتآمرون على البيوت وتشيلونها كلها تفجرونها وتجون تذبحون ولد الناس وما تجيبون رجالكم، والساقطين مالكم يجون على امهاتهم تقولوا لهم اذا بكيتوا نطيح حظكم، لان هذول كفره يا زنادقة يا خنازير، وتروح تعاقد على قاعتي. يعني انت من تعاقد على قاعتي شو تفكر؟ عندك انت عندك ناس ساقطه كلها، تاريخكم تعرفوا شنو؟ تاريخكم تعرفوا شنو؟ انتم تنيتون حسن دلولة كان بطلحه ويجي يكسرون الطيز وبيض عصافير قلب وينشون وشوف على العين هذه. انتم ناس من هالجماعاتكم غير الساقط، لو امه لو اخته لو هو، واكو بيهم ياخذون ثلاثة هزوا كبس والطنطل. من هالبيكم عامر يا قواويل، بالقرعة لا طيح حظكم، بالقرعة لا اهدكم، ولا واحد ما اقل منكم يا كلاب. تحسبون تفلتون، مو ذبحتوا ولدنا وقتلتوا، ما خلت لا صغير ولا كبير، وبيوتنا فجرتوا ونهبتوا مال الناس وتمخكرون. شنو موفقة؟ شنو موفقة؟ عجي ليش يحكمكم؟ شنو حسن دلوله؟ شنو محمد خلايف القوة؟ شنو سد القوة؟ هم شو صاروا؟ ينعدون مع الجاد ذيوله وبالمزابل يا مزابل. والله يا حجي تعرف تاريخ. جاكم القصاص، دهجوا جاكم القصاص، وروحوا سولفوا وخل كل السياسيين معاكم يعبطون. لا ترحم. احنا والشيعة ايد وحده، والا نكسر روسكم واحد واحد، والا نبول عليكم يا سفله يا ساقطين. هذا حسن احمد عيسى. احمد عيسى، حسن القنه واحمد عيسى، انت مين لك احمد العيسى يا ولد؟ انت حسن القنه واخوك حسين الوسخ. حسين الوسخ كان عضو فرقه ناكم الدنيا، وهسه رجع استلم داعش وقام يشتغل معاهم.